السلام عليكم. نتكلم مع هذا وصاي نروح. دقيقة الأخ نور الدين، الله يسترك، دقيقة الإخوان، خلوني نتكلم مع بنت. خليهم بيناتهم، خليهم بيناتهم. يا تيتي بريات، بنت بلادي، السلام عليكم. وعليكم السلام، راني في غبينة. واش راكي، لاباس؟ مانيش مليحة. علاه، واش خاصك؟ يومات مات حنوني. مات حنونة ومات حنون تاع عمي تبون. بهدلتو بينا، بهدلتو بينا، والله غير بهدلتو بينا، على بالك. مات عمي تبون، مات. يا ولالا حنونو. الله يصبرك يا طرزه، الله يصبرك، الله يصبرك يا طرزه، الله يصبرك طرزه، الله يصبرك. ما تلقى اللي يعطيك غاز، ما تلقى اللي يعطيك المازوت، ما تلقى لا اله الا الله. مات، حق مات رئيس ايران، مات رئيس ايران، مات في الطياره. ابراهيم رئيسي، ابراهيم رئيسي. الطائرة، اسمعي، الطائرة في جهنم، الطائرة في جهنم. دوكا راني وال pilote. تسمعوا اسمعي فيا؟ الطائرة وال pilote، الطائرة وال pilote والمكان الذي سقطت فيه الطائرة، أذربيجان، أذربيجان كاملة في جهنم. يو دوكا يا حنوني راني نطيب فيه يسموه عشاء تاع الجنازة هذه. كدير جنازة، واش هو العشاء هذا؟ العشاء. لازم الجنازة والكسكسي تاعنا الجزائري. ولا نشوفوا الكسكسي تاع الجزائري. واخير من تاع المروك تاعكم. تعرف الكسكسي الجزائري تاعنا بالحميصة؟ بلاتي. لا، لا. نشهدوا بعد، أشهد أن لا نعتي إله لهم إلا الله بالمقارون وأشهد نعتي أن لهم محمداً بالمقارون. رسول الله. سيري. اني يا دوكا الله. نعتي لهم. السلام. نحضر في يا. الله الكسكسي يبارك. تاعنا هذا ولاد الدجاج الله هذا يبارك. شوية عطاك تاع الله حميصة. الصحة بنت بلادي، عطاك الله الصحة. وزدت له تاني شوية لحم تاع علاه حمار. تشهي فيا في الليل هذا؟ اللحم. علاه تشهي فيا؟ والله غير عيب عليك، والله غير سخفت على الكسكس وهذا عندي وقت ما كليتو. والله شهيتك حنوني في الجنة، يا ولازم على بالك. والله غير عيب عليك. شوفي. بلادي، والله ما نسمح لك. اختي، شوفي. حسبي الله. شوفي، هاد المرة إلا جو، سمعي، هاد المرة إلا جو عندي شي ضياف أنا ما حاملهمش، عطيني اختي الوصفة ديال هاد الماكلة هادي، عطيني وصفة ديال اليوم. واه بالك انا عات لي، والله نمد لك الوصفات تاعنا الاول عالميا، على بالك. هادي. المطبخ الجزائري راهو الاول عربيا، والله يبارك. انا متفق معك. لا، ماشي أول عربيا. لا، ما أنا متفق الأول مع بنت الأول بلادي. لا، انتم غير مع بوليزاريو، انتم الاولين على بوليزاريو. على لا لا، بالك. تكلاسي جمهورية تاني القبائل، من بعد نجيو حنا. جمهورية تندوف راهم يمدونا. ايش هي؟ خلي لا لا. خلي. ال première normalement جمهورية القبائل. يا رب العالي، يو حبيت نقول لك في معلومة بالك ما تعرفوهاش، تقولوا واش ربحتوا من جمهورية تندوف؟ نقول لك في حاجة، رانا ربحنا ويمدونا دوكا سمك الصحراء، تعرفوا؟ والله يا طرزان راهو يجيبوه لنا من ميناء تندوف، تعرفوا هذا؟ نشوف. وش بيه هذا؟ يا وين راك؟ وين راك يتكلم هذا؟ الو. كنسمعوك، تفضلي، تفضلي اختي، تفضلي اختي، شي طباخه. لا لا لا، حبيت نمدلك تقولوا واش ربحنا من خاوتنا في تندوف. بغيت نسولك، عندك اختي قناه في اليوتيوب نديروا لها السينيال؟ نمدلك سمك الشرشمان هذا اللي راهم يمدوه لنا من ميناء بغيت تندوف. نسولك، عندك قناه في اليوتيوب نديروا لها السينيال، نعاونوك تنتشري، عندك شي قناه سميتو؟ non، ان شاء الله نديرها تاني بالسميه تاعي ان شاء الله. صافي. بربي ما حبيت سير ندير. كمل. الله يبارك، الله يبارك. مدي، مدي اختي، مدي، مدي، مدي اختي. هذه وحده، شغل اللي راهو يضحك ويقول واش ربحنا من خاوتنا في تندوف هذا. بهدلتينا يا اختي، ستري علينا الله يسترك، لا بهدلتينا. كيفاه؟ بهدلتينا، ستري علينا الله يسترك. Non non، نقولهم vérité هذه. يرحم بوك ستري يا vérité. سترينا سترينا الله يسترك. دقيقة. خليها نشجع المواهب القاتلة. حمبوك يا وش يسموك يا طرزان، بالك طلع لي في حنونتي اسمها فاتين. فين هي؟ هذه الجارة تاعي، وراهي فاتين، طلع حمبوك. فين فاتين؟ ما كاينش فاتين هادي. فاتين يا وطلعي حنونتي، مدي له في guest هذا بولهم في. سمك الصحراء اللي يسخف راهو يسخف. يبعتوه لنا خاوتنا من تندوف ويخرج عبر مين وصايي، وكي يوصل عندنا الله يبارك، ينطيبوه، بالك نديروه في اطباق تاعنا، في كسكسي ولا في هذا الوطن. كروفيت royale ديال بوليزاريو، هذا كروفيت royale ديال والله بوليزاريو. انا عمي والله البنة انا تاعها. عمي. على الباب، واكيد غادي تحتاجوا ميكات باش تحافظوا على اللحم. نعرفكم، عندكم الذوق. فاتين يا وين راكي؟ طلعي. وشوفي شوفي، ديري ال drapeau ديال الجزائر باش ما يسرقوش لك المروكيات، ديري ال drapeau ديال الجزائر باش ما يسرقوش لك. انا نقول لك في عفسه، اول حاجة jamais نمد les recettes تاعنا للمغربيات parce que راهم يسرقوا. تاني حاجة jamais نحط فوتو كيما هك. برافو عليك. لازمني نحط لها واحد. هاد la recette، سمعي، هاد la recette، سمعي، انا عارف هاد القضية، هاد la recette عندك غير انت والمخابرات ديال الجزائر فقط، بجوجكم اللي عندكم. الله يبارك، على بالي بغاني نمدلك تاني recette. سترينا الله يفضحك اختي، سترينا الله يفضحك. يا سترينا الله يفضحك نقول لكم يا قلبي. كاش مغربية تحضر في طبق كيما هذا يا كاش مغربية. jamais. ما على بالي jamais تحضر طبق كيما هذا بالمرقة البيضة هذه وشوية شو سميت تاع هادي؟ شو اللحمة. سميت هادي؟ شو سميت هاد الاكلة هادي؟ شو سميتها؟ انه دقيقة برك طرزان، يعني المداخلة تاعي ما نحبش نمد المغالطات، هي تقول لهم واش رانا ربحنا من تندوف. Bon، راني جاوبتك في la question الاولى تاع سمك الصحراء هذه. Donc question الثانية واش ربحنا؟ هذا الطبق جزائري عاصمي الله يبارك، رشتة تاعنا نديروها تاني باللفتة. ايا سقسيني اللفتة من وين تجينا؟ منين كيجيكم اللفتة؟ منين تجيكم اختي؟ موريتانيا. منين تجيكم؟ سقسيني من وين تجي اللفتة. منين تجيكم اختي؟ من village اللفت، village اللفت. لا. من بوسعادة، من بوسعادة. لا لا لا، يبعتوها لنا خاوتنا في تندوف. الله يبارك، الله يبارك، الله يبارك. شكون هذا اختي على القادوس؟ بغيت نسولك هاد اللبسه كتعوض دردك. قادروا رواحيتكم نتكلم معاكم في رحبة ونتكلم معاكم بالقدر، قادروني وريسبكتيني. هاد اللفته شهيده، هاد اللفته شهيده تي من الشهداء. هذه أكبر لفتة ربحاتها تندوف خوتي. ويبعتوها لنا الله يبارك، ونحضروها كذلك في الاطباق اللي راني مديت لك دوكا. الله يروح سقسيني. الله يبارك. سيري كملي زيدي. الله يبارك. احسن لفته، احسن لفته، اقسم بالله احسن لفته. اختي ممكن تورينا اطباق الجزائر العاصمه؟ بغينا نشوفوا اطباق الجزائر العاصمة الا كان ممكن اختي. Non ça y est خاطيني politique. اطباق تاعش. اخوان هذه ديال الجزائر بغيت نسولك شو العاصمه. سميت القناه، شو سميت القناة ديالك في اليوتيوب؟ انا كيفاه؟ شو سميت القناة ديالك في اليوتيوب؟ سميت عندي لقاوك شي قناة سميت في القناه. عندي قناة بهذه شوفي. السمية هذه، ان شاء الله نحط فيها اللايف غديري تاعي. ام، اسمعي، غديري ام لفته. Non، اسم القناة تاعي كيما هك، وان شاء الله ندير لها تاني، نحط فيديوهات parce que راهم يقولوا لي علاه ما ديريش les vidéos تاعك في يوتيوب. بأنا ما نحبش، ما parce que ما كاش وقت يا طرزان. وهذه الصورة تاعي اللي راهي سقسيني، اني كي نشري خاوتي اناناسة كيما هذه يو نتصور بسيلفي تاعها. الله يبارك. كاش question تاني؟ هذه اناناسه. ايه. خويا كنت كتقول السؤال، السؤال. لا، كنت كتقول اسمع، كنت كتقول دنجاله مشعره. لا لا، Non، هذيك يسموها البطاطا المزغبه اللي رانا نسموها. لا، البطاطا مزغبه، لا، بطاطا مزغبه والكيوي عندكم نتوما هي البطاطا هذيك كتسمى دنجاله مشعره. Non، هاي نقولوا له الاناناس. عاد تعرف السومه تاعو يا طرزان؟ شحال؟ هاي نقولها لك parce que ما نعرفش الدرهم تاعكم، نقولها لك بالاورو بالك 15 مليون تاع 50 تاع مليون دينار. Bon، تجي خلاص presque شي قوله 18 اورو. هاد الكيلو؟ ايه، الوحده. وشحال من مرة كليتيها في حياتك الاناناس؟ شحال؟ C'est pour ça كي نشروها لازم نديرو لها سيلفي. شوفي، اسمع اختي، انا كنصح اي جزائري الا كان بغى ياكل ال dessert، نعطيكم واحد الطريقة زوينه. اي جزائري بغى ياكل ال dessert يصلي خمسة الصلوات ويزكي ويصوم ويشهد ويدير الخير باش يدخل الجنة وياكل ال dessert ان شاء الله. هذا هو الحل الوحيد اللي عندكم نتوما. والله يا طرزان كتبوها في الصفحات تاعنا، دقيقة برك والله نقولها لك دوكا، نمدلك واش رانا نقولو في صفحات تاعنا كي نحبو نشرو ال dessert هذا، نقولو خلاص ناكلوه ان شاء الله في الجنه. وعندنا تاني من بين les offres اللي راهم، les promotions اللي راهم يمدوه لنا في الجزائر، كي تشري دلاحه كيما هذه يمدولك زوج بنانات باطل. Gratuit، زوين، promotion زوينه. واه، الله يبارك. هذه ما تكزيشتيش في المروك. ما عندناش والله ما عندنا بالله باش كيشجعوك انك تشري الدلاح. ايه، الله يبارك. الدلاح هذا، الدلاح كنسحبو بوطه ديال 10 دراهم، بالدلاح هذا كنسحبو بوطه. Parce que يسقيوه بالزيكو. اه مسكين مشري اللون وكيدير المذاق ديالو. كيفاه؟ المذاق ديالو زوين. لا باس عليه، الحمد لله، كيسلم عليك خويا طرزان. اه لا، المذاق تاعو حلو ولا مر؟ والله في بنا يا طرزان، شهيتك في الجنة. هاي دقيقة بالك نمدلك تاني في نوع من انواع تاع نسولك واش عندكم kiwi jaune، kiwi jaune؟ Non، دقيقة برك، واحد سنة تاني نمدلك في الحبة اللي رانا نشروها تاني. عندنا تاني التفاح، تعرف التفاح؟ لا ما نعرفوش. لا ما عملناش كاع. التفاح نشروه بالعضة. سبحان الله العظيم. ما امنتونيش؟ لا سيري امناك، لا امناك الله يودي. لا شوفي شوفي، مادام نتوما كتقولوا بلي عندكم مجاهد الاقلاق، اي حاجة ناملوها سيري. دقيقة برك parce que عندي بزاف تاع les photos، الله يبارك، عندي ألبوم يا الله يهاوي. رزان قول لها البطاطا، البطاطا والبنان. اوه السلام عليكم. عليكم لا، السلام. لا اخوان اخوان، ها لا، خليو ما عمرناش السيدة، خليو شفناها. السيدة. شوف انا من les fans ديالها، انا من les fans ديالهم متابعه، والوصفات ديالها الحمد لله كاملين كطيبهم الحمد لله، كلشي اللي كلا وناجحة. الوصفة ديالها ناجحة. آه. التفاح كيبيعوه هكا كيقطعوه كل واحد كيدير بالعضه. طريف. بالعضه. العضه. واش بالعضه اختي جيهان؟ داكشي اللي بان ليا بالعضه واقيلا. انا بان لي اشهار، انا بان لي اخوان اشهار ديال الايفون هذا. دقيقة. لا راه قالت بالعضه ما انا سميتي جيهان. Bon على باني تاني سميوني ليندا، على بالي مغربيات تسموا رواحكم سماوات تاع ناس زمان. مغربية وافتخر. هادي اسمعي. جيان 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 مع اخوان خويا جيان طرزان. الله يحفظك. خليها. سموا رواحيتكم فاطمة سير كملي. خديجة. اختي ليندا. جوعتنا في هاد جيهان. سمحي لي طرزان، سمحي لي جيهان، اختي ليندا، اختي ليندا. خليني دقيقة. الطبق اللي درتي فيه اللفتي يا رب بغيتك تعطيني العالمين. la recette الله يسهل. يا قولها تاني. راه عندها قناة في اليوتيوب حنونه. يرحم بابك، بغيت la recette. جيهان جيهان جيهان. انا نسكت انا. صمتي لطرزان واش يقول؟ Non حبيت اني العافية دابا صمتي العافية، الله يرحم لك الوالدين. امينه ورقة الريحان. سير كملي اختي تزبيت كملي. اخوان ما تقاطعوش، الله يجزيكم بخير. يا طرزان اني كي هي تقول présentات روحها قالت اسمها جيهاني، قلت لها صابرينا. اي اسمعي تاني قالت لي تاني، قلت لها راكم تسموا سماوات تاع ناس زمان في المغرب، فاطمة خديجة جيهان امل ما على باليش، حنا تاني نسمو سماواتنا شباب. عندنا اختي حنا ليندا روزا. كنسميوها على الكلاب ليندا، تاع حاجة الناس اقسم بالله. سولي على اللي بغيتي، ليندا كنسميوها كلبه ليندا. سولي طرزان مول هذا ويكذبني ويهبطني. اما انا شوفي ليندا. جيهان ليندا، أنا راه ليندا. سميتي راني مسميه على مرات رئيس مصري، مسلمة عربية. ليندا ليندا ليندا، انا مسميه بنتي خديجة وافتخر لان زوجة الرسول صلى الله عليه وسلم. والسلام. صلوا على الحبيب، عليه صلوا على الحبيب. عليه الصلاة والسلام. حنا احسن حاجة هو الاسماء القدام، ولكن تا ليندا زوينة، لا تا ليندا زوينة. دابا نغيروا الموضوع باش من هذا بغيت انا غير la recette، راني طالعه على هذا ال live على la recette. الله يرحم والدين، راني شاده ورقة وستيلو. لا الله نهضر. بغيت نسولك اختي، بلاتي ليندا مزوجه؟ ليندا مزوجه؟ ها؟ ليندا مزوجه مزوجه؟ عندي شيكو تاعي سميتو عبدقة. عبدقه؟ بوتقبه. اش قالت بوتقبه؟ رزقتكم والله سيد مخروبية يا قالت لك طرزان. يعطيك دقه. ياك ليندا ياك، الله يعطيك دقه ياك، ماشي ندوزو. سير كملي سير. يا وسمو عبدقة عبدقة. عبدقه عبدقه. دقيقة نمد لكم la photo تاعو. هو شيكور، هو شيكور. بلاتي. هو بلاتي. شي هي راه غير شوية. تصويره هو شيكور. الاناناس. والله. شحال الهم اخوان. كيما انا طرزان. زوجة به؟ شحال زوجة به؟ شحال شنو مزوجين؟ شيكورها هي عشيرها ماشي راجلها. ما شاء الله. هوليك. ما شاء الله. بين هو. مش اللي لابس القشابيه، لا لا، مش اللي لابسين القشابيه، اللي لابس الكحل normalement يا اخي. خليها هي تعرفني عليه، خليها تعرفني عليه، ما تزربوش الدراري. انا نقول هو اللي على اليسار. لا لا، واقيلا قلع. انا نقول باللي لابس الكحل، انا نعرفه هذا اللي لابس الكحل، ها هو الجاري. ماشي اللي على اليسار، لا. هذو شواكر تاعنا. لا لا، اللي لابس القشابيه القهويه تاعنا، لباس تقليدي. انا اللي لابس ديالكم القشابيه هادو. في النص، انا اللي راني لابس القشابيه في النص. الله يبارك. اختي ليندا الله يخلي لك عبزقه عبدقه. دق دق. هذاك شنو شاد؟ هذاك القرعة شنو شاد؟ ديك القرعة خاشي يدو تماك شنو شاد؟ قرعه نتاع جوج بنانات اللي كانوا promotion في الدلاح. لا لا، هاو مدرك قرعه نتاع الشراب التم. خويا طرزان، خويا طرزان، طرزان عرفني اخويا، كنخدم في الاعراس المغربية، خدمت لهاد الاخت ليندا، خدمت لها في العرس الساعة اخويا العزيز. هاي اخويا الصورة تاعي والعريس الساعة، هاي التصويره تاعي والعريس الساعة. شكون هادو؟ الله يبارك ليندا، شيكورك زوين. اخويا بين ليا، بين ليا، سير. هو العريس الساعة اخويا العزيز. راجل من الحمام هادو. اخوان حاولوا اخوان حاولوا تصاوبوا غير هادو باش ما يضربش لنا ال live هذا غير. الى جا سيدنا محمد. واخا خويا، واخا ولد المملكة، قول لها دابا تورينا غير البطاطا وتورينا البنان و les offres ديالهم وتعطينا الوصفة ديال ديك الكسكسو. انا ليندا، ليندا والله الا شوف بلاتي بلاتي، ليندا والله الماكلة ديالك والله الا بانت فيهم، بالله والله الا بانت فيهم الماكلة ديالك. على بالي. لا بلاتي نقول لك طرطان، دابا هي دابا طالعه وكتتهكم على المغربيات والماكلات المغربيات وانت توصلي للمغربيات ولا توصلي للمغاربة في الماكلة ديالهم ولا الاطباق ديالهم ولا. يلا شوف خليوها اخوان، جيان خليها تكمل الموضوع ديال الله. الله يستركم، الله يستركم، راه يتقدم في الاطباق، حتى انتم الا راكم غيرين منها قدموا لنا الاطباق نتاعكم نشوفوا. ما جبتش المغاربة على فمها. خليوها، سمعوا ولا سمع، خليوها تكمل. كملي اختي ليندا، كملي. Non، حبيت نقول لهم اني je profite parce que كاينين مغربيات. كملي كملي بنت بلادي. جيهان ولا حنونه بالك عندي سؤال. راهم غايرين منك برك. سولي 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 ليندا، سولي سولي، خذها. خلوها اختي، خلوها تقدم الوصفات نتاعها، ديروا mute. لا بغات تسقسينا، بغات تسقسينا. مغيارات نتوما، مغيارات نتوما، مغيارات نتوما، مغيارات نتوما، بجوجكم مغيارات، غير قالت لكم غير. علاش؟ خليها تهضر. لا برافو عليك. عرفتي علاش؟ عرفتي علاش؟ تصنت ليا، اقسم بالله شي الطبخ الجزائري واعر. شباب شباب، رانا كبرنا بهم. خليوها خليوها اخوان، خليوها تهضر معاه، خليوها خليوها. Non، حبيت نقول لهم عمي تبون كي قلنا احنا الشعب الوحيد اللي رانا نستهلكو في الحميصه، نحبوا الحميصه في كلش، على بالكم هذه ولا لا؟ نديرو الحميصه خاوتي في كلش. Bon، هذه عفسه واحدة. حميصه مغتصبه مسكينه. حبيت نسقسي مغربيات، الا راهي عندكم كاش طبعه في اللباس تاعكم حبيتو تصبنوا به. لا لا، شوفي، لا لا لا، حنا ما عندنا والو، غير هاد الاكلة اللي حطيتي انا بعدا الا كليتها يا اما نمشي للقبور ولا المستعجلات. هي اصلا راه عارف انك عارف انك ما تاكليش الحميصه نتاعنا، الحميصه نتاعنا مغتصبها الاخت نتاعنا ومطيبتها، احنا تعجبنا الحميصه ما دخلنا. حنا ناكلوا الحميص نتاع. بالك نمدهم كملي بنت الاطباق بلادي، تاعنا كملي. اللي والله رانا غير نحضروا شوفي فيها. انا عطاك انا ربي بغيت الصحة. نطلبك واحد الطلب، كملي ما راهم بغيتوش غايرين تلبيو لي منك الطلب برك. ديالي، انا كملي اختكم كملي. المغربية ما بغيتوش تلبوا الطلب ديالي. انا دابا هازه الورقة، بغيت غير la recette ديال السكران طايح في الدروج. طلعت عند اختي الاخت العزيزة، ليندا. مازال ما لحقناش السكران طايح في الدروج، خلي الاخت تكمل الله يسترك، ديروا mute. كملي بنت بلادي كملي، انا ندعمك والله غير راكي هذه رشتة. جايبتها الله يبارك، الحميص. عطاك الله الصحة. يعني حبيت صحيتي نسقسيهم صحيتي، انا اللي راني عايش بالماكله هذه ونعرف البنه نتاعها، ما تديش عليهم، والله على بالي. ما يطيحولكش في المعنويات. Non non. والله غير يسخفوا الله يبارك. كملي ما شاء كملي بنت الله، ما بلادي. شاء الله. ليندا هذه ليندا، بغيت نسولك، الشعرية بغيت نسولك. بالحمص. حنونه حنونه. مرحبا. شوفي حنونه، قراي les commentaires، قراي les commentaires باش داو تفهمي. داو. حنونه. ليندا ليندا، بقى حبيت نسقسيك ليندا، هاد الاكله كاينه في اليونسكو ولا كاينه في الانتربول؟ Non non non، كاينه في Alger الله يبارك. وهذا الطبق الاول عربيا نسموه الرشته جاوبي بحميصه طرزان، جاوبي طرزان، جاوبي إيه، طرزان. نجاوبه. اختنا ليندا. نجاوبه. هذا لا راهو يا اختي حنون الله يعطيك اللقوه، كملي اختي كملي. اليونسكو ولا دخلتوا الانتربول؟ Non non non، هذا كملي العزيزة اختي، كملي كملي. تسمعوا كملي ما فيا؟ تديش عليهم. تسمعوا فيا؟ ايه رانا نسمعوا غير فيك، رانا نسمعوا واحد فيك ورانا النصيحة اختي نشوفوا فيك. ليندا، كملي، واحد كملي. النصيحة اختي ليندا، شوفي خاصك ان شاء الله المرة ان شاء الله ملي ديري قناة ان شاء الله في اليوتيوب حنا غندعموك، غدير ان شاء الله قناة في اليوتيوب، يا ولكن طرزان. في ما تحطي شي اكله، بلاتي، في ما تحطي شي اكله حطي مع الدواء ديالها، العلاج ديالها. ايه على طرزان بالي. يا طرزان، publicité. طلعنا كاش وليد البلاد يعطينا الراي نتاعو حنونة، في الاكلات فهمتي؟ هادو اللي راها تنعتنا الاخت. فهمت. حبيت نسقسي طلعنا كاش وليد بلادنا الى دقيقة دقيقة، عندي مشكل خاوتي، أني نحكي لكم كي عفسة وسمعوها خبيرة، سمعوا مليح. دوكا الشيكور تاعي بدقة كي يتعشى بطبق كيما هذا، اسمعوا مليح، اسمعوا. دير mute، الله يجزيكم بخير، دير mute. Direct خاوتي، اني والله نحكي لكم، راكي اختي ونحكي العفسة تاعي، بالك تمدي لي كاش solution. Bon، كي يتعشى بدقة هذا يروح خاوتي يدير ال réveil تاعو باه يروح لي la chaîne، يعمر التليفون تاعو 6 heures ديال تاع الصباح باه يروح. من المشكل خاوتي من يفيق في الصباح، المشكل واش هو؟ نلقى خاوتي، bon والله نحسبكم كيما انا ونعاود لكم كلش. على الراس والعين، مرحبا. يزيد فضلك حنونتي. يصرالو مشكل خوتي، نلقى ال caleçon تاعو كيما هاك. راه الحمص هذاك، راه الحمص، كتري الحمص كيبقى يحزق، نقصي من الحمص الصقعه، نقصي من الحمص. واش راجلك واش عنده الترمه ولا بازوق؟ هادي شنو هادي؟ الترمه عنده شي ترمشو كيدير هادي؟ نقصي من الحمص، كيقول لك الحمص في النهار منافع وفي الليل مدافع، فين القضية؟ كاش solution مغربية؟ ما نقدروش نتقدموا قدام الاخطار، راه قال لك شنو كاين، نقصي عليها صاحبتي، راه ويلي هذاك راه ماشي هي هادي. قزيبه عنده، هذاك راه صاروخ. الحنونه، كان شي عفسه تعطيها عطيها، ما كانش عفسه تعطيها خلي طرزان يعطيها العفسة. راه عطاها العفسة. عطيها العفسة طرزان، لو حلات لي عفسه هنايا. شوفي كاش دقه يعطيك عفسه، لا راه باقي. لا بدقة بدقة. فهمت. انا فهمت يا محمد، فهمت. انا نقارع في la solution تاع ها. يا مرت عبد الدقة، مرت عبد الدقة، زيدي نعتينا. بسولك ليندا، كيفاش عنده، واش عنده، كيفاش هو عنده الثقبه في راسها، علاش ما جاش الوسط؟ Parce que راهو ينتج في غاز الاخضر بالليل. لا دابا القزازم ديال الجزائر، دابا القزازم ديال الجزائري ما عندهم ثلاثة، واش ما عندهمش الوسط، عندهم في الجناب. والله صاي حيرني يا ترى، يعني كي يصبح la culotte تاعو الاول والزاوج والثالث كيما هاك، اي صاي. يعني درت غنصيفطو كيما الكيلوطات من المغرب لا كلها. انا اسمعي حنون، filtrage، double filtrage. أني سمعت خبيرة تاع عمي تبون، وتاني أنا هزيت الحجر صاي. لا هزي، من حقك، من حقك اختي. peignoir تاع قالها لك رئيسك وما ديريهاش. هزي حجره وعطية. والله يغيظني حالي. ما يغيظكش حالك، ما يغيظكش حالك اختي ليندا. بدلي بدلي عبد الدقة، جيبي شي واحد كيخرا. ما كاش ما حنونتي، وراهو الماء. وانت صاحبتي راه عاطيانا ثلاثة في التصويره. ما قدرتيش شي واحد. شكون هو فيهم؟ يا وحنونتي نقارع في الماء في السمانة، والله ما كاش citerne هادي تعمر لي وتخوى صاي. احنا تاني نديرو وصية تاع عمي بوتفليقة يرحمو ربي في هذيك الرقدة، يوقع نخرا وين حبيت، وحنا تاني نخرا وين حبينا. فهمت عصام، فهمت. ليندا، شفت واحد الجزائرية هي وراجل بزاف كيخراو ما كاينش الماء، وبقاو كيجمعوا ديك الخرا، كيجمعوا صوبوا به كيكة. كيصايبوا بهم باراسولات. وزعما كياكل الصقع. طارزان. ما خيتي ما خيتي. حنونه، دابا المشكل باقي عنده الشهية باش ياكل. اخويا راه الشهية تفتحت ليه، اش نديروا ليه؟ من حقه. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. حبينا يرجع لنا عمي بوتفليقه، رانا في ينحي لنا غير الضيقه. مع عمي تبون. جيبوا لي بوتفليقه يقلع لي الضيقه. يا اختي الناس راقدين، اش تفيقيهم؟ اما خليه راقد، راه في قبره مسكين، في ماشي قبره وما اختي، خليتهش ما يرقد. راقد فايس، خلي السيد راقد، اش بغيتي عنده؟ يا راني العواشر. مغبون، حشيها لي تبون، جيبوا بوتفليقه يقلع لي الضيقه. يا سعيي هاني نروح، هاني في غبينه. لا لا. عاودي خليك اصاحبتي، علاش في لا. الغبينه مالك؟ بنسولك ليندا، بنسول ديك الاكلة ديال، وريني ديك الاكلة ديال المكفت، اللحم مكفت. اللحم مكفت. وكاين حتى الرز باللحم المكفت. دير نشوف ديك اللحم مكفت. non، ماهوش مكفت، عندنا تاني المحوت بالمكفت، تعرفوا؟ اه. ها. المحوت بالمكفت قالت لك. يلا. ما جبتش عندي. هذا ما بقاش اكله ديال ولا. parce que ما عنديش تليفون تاني باه نمد لك la recette هذه، mais ما علي بالك نمد لك la photo تاعو، دقيقه. بغيت نسولك هذيك المكفت ملي كتاكلو واش كتغسلو ولا كتوضاو؟ تيتمو. يتيمو. كيفاه؟ شوف، بغيت نسولك ليندا، كاينه ديك الاكلة ديال لا تشكوا في العازب ان بعض الظن اثم؟ تشارك العازب. وبغيت نسولك وشوفي. ليندا، ديك المكفت ملي كتكون كطيب واش كتسمع ديك تش وكتسمع ديك اه؟ كيفاه؟ وهذا خالتي كسكسي الحموم او نسموه تاني المزيت، كيما هذا ماهوش كيما الزيت. الحموم. واه، كسكسي الحموم، عندنا تاني حميصه بالزيت. واش دابا؟ مشمش. شوفي ليندا، الشي اللي تزوج عندنا شي وحده هنا في اسره مغربية وتصايب هذا، طلق في نفس النهار طلق. non non حنونتي. طرف طرف، انا يكون يديك قولي لي معاها بلاش جهنم وصافي. حنونه، واش ليندا. مزيت؟ اخوان الدريات، اخوان اللي عندي في ال live، ديروا لها هي وسميتو اسماعيل. واخا، قولي لي يا ليندا، هذوك ملي كيكون عندكم العراس، دوك الاطباق اللي كديروا في العراس، بريوات ودوك العبيتيكات. واش non non ماهوش بريوات، حنا اش نديرو يقولوا لهم نتوما؟ ما عادش يقولوا، اش يقولوا لهم حنونه؟ اخوان اخوان تابونوا عنده ودعموا القناة ديالها. اللي عنده حساب مع شي واحد، مع شي وحده، دير الوصفة ديال لينا. ليندا. بغيت البوراك. نسولك البوراك. على واحد الشارع ولا ما عرفت حي، بغيتك تاكدي لي المعلومه. شارع سميتو العرقية؟ لا، سد عين الخرزه. والدفوع. إيه، وعندنا ثاني شارع عين النعجة. ليندا ليندا. وني نعرف شارع العطار. والله لو كان يديني معاك ربي لجهنم نهز عظيماتي ونروح نتحرق وحدي لهي. والله لازم نروح معاك حنوني، ما تخلينيش من هذا. جيهان قال لها طارزان فاش كنت كيطيب اللحم كيفاش كيبقبق وكيدير. مسخوط. وشوفي ليندا. هذاك و حنون هذاك المكفت راه ماشي كيطيب، كيجيبو ملي كيطيب كيجيبو. انا بغيت نشوف الاكلة ديال بزوز ولا بزاز المرير بزوز. فين هي؟ مشات، هبطات لا باقا؟ مسكينه باقا. مشات. لا هي باقا. راهي في الحراش مسكينه الدار. بغيت بزاز المرير، الوصفة ديالهم. يا صاحبتي تورينا غير الدفوع والتقاليد ديالهم في الدفوع والعرس والماكله. طرزان. العراس. طرزان طلع لنا شيفار، الله يحفظك. اخبار اخوان، اخبار، اسمع القضية، اخباركم ان اخوان سجلوا المعلومة اللي غنقول لكم على الطبخ الجزائري، سجلوا المعلومة دي. تفضل. واش اخباركم ان الطبخ الجزائري او الاكلة الجزائرية، فاش الجزائري كيبغي ياكل، تخيل مع ان الشيطان كيقول يا ربي يقول بسم الله، يا ربي يقول، يا ربي يقول، باش ما ياكلش معاه. بسم الله الرحمن الرحيم. واه، بحال واحد جوج جزائريات راه كيدخلوا يديروا les vidéos، وحده سميتها صاغا وحده ما عرفتش سميتها. هبطتيها طرزان، هبطتيها. لا، ها هي طلع. هبطها عمي تبون. كنت باغا تطلع لنا شي اكلات ندير، والله الا جبت ستيلو ورقة ما خليتونا نسجلو حتى حاجة. اخوان دابا اختي جيهان حنونه، اخوان دابا خلو اسماعيل، اخ اسماعيل معالج جزائري، خليو دابا يطلع شي جزائري من وليدات. صافي واخا، مرحبا. مرحبا مرحبا. اخوان مرحبا بكم. الله يكبر. مرحبا بكم خوتي. الله يسهل عليك، الله يكبر بك راك عزيز، الله يحفظك. اويلي خفا جيتي عليا. موح. كيهضر على والحزاق وكيقصي. كنا ناكل في واحد الاكلة جزائرية سميتها المقلوي. جيهان فينك؟ ما بقيتيش كتباني ليا. طلعت الفوق. واخويا اسماعيل تفضل دابا خويا وتكلم لنا. طلع خويا. الكشفر، طلع الفيران خويا طرزان، هبط كاين راه من قبيل هو يكتب لك طلعني طلعني، غير هما بداو يحطوا له screen طايح في الدروج، screen طالع للسطح، وهما بداو ينقارضوا. انا شوف، انا ما كرهتش اخويا شي معالج جزائري اخر، الا كان شي جزائري يطلع مرحبا، ماشي مشكل. قال لك واحد عندهم سميتها حلوة سميتها الزكوك بالكوك.